هلا والله. طبعا انا حاليا ببيتي او بالجزء الثالث اتوقع من لعبه روبلوكس. حلوة صارت هاي الاجزاء مالتي مع اركان جيمز، لعبه روبلوكس يعني. فحاليا انا بالغرفة، شوف كنت نايم هنا وقاعد بالغرفة. هذا طبعا بيتي، كملته وبنيته بشكل كامل. اللي ما شايفه يرجع يشوف الحلقات الاولى، الجزء الاول والجزء الثاني، تمام. فهذا بيتي كملته، وهنا كنت هنا قاعد اني، لا عفوا، كنت نايم. ضبطت روحي هنا على المرايه، تمام، ضبطت نفسي على المراية شلون طلعت جميل. ال skin مالته طلع جميل يخبل، باوع. okay، شو نسوي؟ نطفي ال light ونروح نطلع للبيت ونشوف شنو الشغل اللي عندنا برا، تمام. يا اخي فيديوهات مال كان جيمز جدا حلوة، فلا تنسون ال like والاشتراك اذا ما مشترك حتى نكمل في اجزاء روبلوكس وايضا مابات اخرى مستقبلا. هي لعبه روبلوكس حلوة وبسيطه، نقدر نشاركها وياكم ونستمتع بيه. فهسه نطلع من البيت مثلا ونسد الباب، هو الباب واحد ينسد، ما لنا شغل بيه. فهسه شو نسوي هنا؟ انا طلعت من هذا البيت مالتي الجميل، الله شلون حلو ويخبل، تمام. فهسه وين راح اروح؟ كملت البيت مالتي، يعني لازم اروح وين؟ انتقل الى ال pizza shop. pizza shop وصلت يعني بنص تقريب نص البناء مالته، تمام. فراح نكمله وياكم اليوم بالجزء الثالث. طبعا لعبه روبلوكس جميلة وراكم تفاصيل والكلام الجميل مع اركان جيمز. وين نروح هسه؟ ننتقل لل shop مالتي. شوف ذاك ال shop قدامي شوية بعيد، فهسه ننتقل، نسوي teleport، ننتقل مباشره. انتقلت لمطعم البيتزا مالتي او البيتزا. يا هو صحيح البيتزا لو بيتزا بال T لو بال Z قبل شيء، ما اعرف، اكتبوا لي بالتعليقات. فهنا وصلت مطعم البيتزا مالتي، فهنا لازم اجمع فلوس. قلت لكم ثلاث مرات، كل فيديو اجمع ثلاث مرات، حلو، ثلاث مرات، و يعني ننهي الفيديو حتى لا يكون متعب الفيديو لي ولا يكون ايضا المشاهد متعب وياي. فيلا شو نقول هسه؟ اول جمعه نجمعها، هاي جمعت اول جمعه، حلو، جمعت اول جمعه. فهسه جمعت اول جمعه، وين راح اروح؟ اروح طب المطعم مالت. اوه، شنو هالمطعم؟ داخلين بيه ناس، هذا داخل هنا ياكل وكذا. بالعافية حبيبي، بالعافية. بس المطعم ما بيه سقف، لازم شوي اجمع سقف، صح لو لا؟ لازم اسوي سقف يعني. Buy secondary floor، اللي هو شنو؟ الارض الثانوية، اتوقع كملتها. ابني ايضا هاي، سويت سقف ثانوي، باوع مثل ما تلاحظون، وراح ابني بعد هنا همين، ابني حيطان. سويت هسه مطعم البيتزا مالتي، سويت الارضية مالته، buy walls، حيطان، اشتري حيطان. الاجزاء ويا اركان جيمز جدا حلوة وجميله، فحلوه روبلوكس يعني، نسوي اجزاء ونستمتع، تمام. فحلوه يعني سوالف وكذا، تستمتع بالفيديو. يعني مرات مثلا اوقات فراغك، مثلا كملت دراسه، كملت عمل، وجيت تشوف اركان جيمز ناشر فيديو، تستمتع بالفيديو، جميل حلو، تمام. فهسه شنو نبني؟ ايضا حيطان منا، نبني حيطان منا، حلو، نبني جامات، نبني هذا الاشياء. هذا مثل الخط ازرق سويت، هذا طابق ثاني، حلو، طابق ثاني. ايش راح يسوي والله بهذا؟ ما اعرف شنو هاي. هذول يسوون عجينه لو كراتين، ما اعرف، عمال. شوف هاي البنت همين تصنع، ما اعرف يصنعون او شيء. جان واحد بالسياره، اتوقع هذول المتابعين. من دخلوا المتابعين؟ ما اعرف، اكو واحد دخل المتابعين قبل شوي شفته، تمام. فتحياتنا له طبعا. Buy freezer storage، حلو، فريزر هم اشتريت فريزر هنا، حلو لك والله حلو. شنو هاي؟ تنزل هنا بالكراتين هاي، مو تنزل بالكراتين اتوقع، ما اعرف شنو يصنعون هنا بالله. اصبر لي بالله. هاي تصنع، ها تصنع مثل بيتزا اتوقع، مثل الاله تصنع بيتزا، حلو. سويت سقف همين، ما اعرف شنو تسوي هاي الادوات، ما ادري والله شنو تسوي. اها، تعطيها لون احمر، مثل اللون احمر كذا، هيك اشياء، حلو. Buy lighting، لازم اشتري lighting، اضويه. شوف اضويه اشتريت، الله، صار الطابق الثاني في اضويه، جدا جميل وحلو. شو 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 كان بالبداية اظلم، شلون حلو. هسه اقدر اطفي الضوء. باوع باوع الاضاءة شلون لها دور بالحياه، شلون جميل. باوع هسه اطفي الضوء، مو حلوه، يم بها شوية نوع جميل خفيف، بس مشغل الضوء يعطيك انتعاش، يعطيك جمال للحياة الاضاءه. ما اعرف، احب الاضاءة، تمام. فهسه شنو نسوي بعد؟ هسه احنا خلينا نشوف شنو نسوي بعد. وين نروح؟ خلينا نشوف. ها انزل جوا، يقول لي انزل جوا منه حسب السهم، انزل جوا. وين نروح بعد؟ ها ابني هنا، okay، ابني هنا lighting هم، هو lighting للطابق الاسفل. شلون صار light؟ الله شلون نخبل. ومراوح، المراوح بين لايتات همين، الله الله. يا اخي اجزاء روبلوكس جدا جميلة ويا كان جيمز، حلوة حلوة ممتعه. اقدر كذا هنا مثلا تباوع على الشارع، باوع تباوع على الشارع منه واكل لي فد شيء مثلا هنا على الطبلة هاي. يا اخي الحياة حلوة جميله، حياة جميلة بابا. تقعد هنا وذول الناس جايين ياكلون وكذا، تمام. فهسه اقدر اطفي الضوء، اقدر اشغل الضوء، باوع اطفي الضوء. طبعا اطفي الضوء بالنهار وبالليل همين اقدر اشغل الضوء. باوع الله شلون صار يجنن. هسه شو اسوي بعد اني؟ وين اروح؟ السهم، خل اشوف السهم، السهم وين يوديني؟ ها اكمل هنا اتوقع يقول لي، حلو. راح اسوي parking للسيارات، يعني تجي السيارات وكذا ويجي اشياء parking، حلو. اشتريت زرعات هنا همين، باوع يا اخي حلو حلو. البناء، البناء اعشق انا هاي، اعشق البناء والله. البناء هاي ال tycoon جدا اعشق هنا، يعني ما tycoon. Buy outdoor seating، يعني شنو؟ الكراسي اللي برا اتوقع، اي الكراسي اللي برا، حلو حلو. شفت شلون ترجمتها بسرعه؟ يقول لك الالعاب ما منها فايده، شلون ما منها فايده؟ بها فايده، تتعلم انجليزي، تتعلم حتى لغات اخرى، مثلا كملت انجليزي تتعلم لغة اخرى، مثلا اسبانيه، المانيه، اي شيء، ايطاليه، اي شيء شو تريد تتعلم به، تمام. فحلو الالعاب ايضا. Buy pizza sign، شو سوى؟ ها اتوقع شو اسمه، العلامة مال البيتزا اللي برا، حلو. Okay، ايش سويت؟ ال roof، يقول لي ابن roof هنا. الله، بس والله صار عندي محل يخبل، صار عندي محل يخبل، باوع. هالمرة راح يطول الفيديو. ليش؟ لان المرة الوحدة، السحبه الوحدة سحبت بيها من الحصاله لبرا هواي كفتني. شوف، هواي كفتني، سحبت 83 الف دولار، كفتني لحد الان. ايش قد سويت بيها اشياء السحبه الوحده؟ بعد قدام سحبتين، سحبتين قدام. راح يطول الفيديو ممكن، يعني كل فيديو ثلاث مرات، تمام. lighting ايضا اشتريت lighting لذول العمال همين هنا، details و extra همين هنا كاتبين. اطلع، وين اطلع؟ اطلع برا. ها، اطلع برا. هالمرة انتقل. اتوقع البيتزا كمل، مو؟ اوه، كمل محل البيتزا. هسه اكتمل عندنا شنو؟ اكتمل عندنا البيت مالتي، اكتمل عندنا، اصبر لي بالله، البيت مالتي اكتمل، وعندنا اكتمل محل البيتزا. البيتزا اكتمل بشكل كامل. هسه هو بعد يجيب لي فلوس بكيفه. هم العمال يشتغلوا لي ويجيبوا لي فلوس، تمام، يعني للحصاله اللي عندي باللعبه، تمام. ف جدا حلوه. فعندنا البيت، الله، شوف القمر شلون حلو، الله الله يا القمر يا جميل، باوع، الله يا القمر ايش قد جميل. هسه شنو عندنا؟ عندنا البيت مالتي. خليني اكون البيت مالتي بالليل شلون حلو. هذا منو؟ هذا منو هذا؟ ها، اسمه HDR حيدر اسمه هذا، احد المتابعين طبعا. نورت حبيبي، نورت. انا جاي اصور فيديو حاليا، راح اشوفه على اليوتيوب ان شاء الله، ينزل يوم الجمعة الساعة 6، دائما تذكروا هاي. فهذا البيت مالتي شلون يخبل، باوع البيت مالتي شلون يخبل، جميل. هذا بزون. okay، فهسه وين انتقل؟ انتقل اطلع برا. حبيبي نورت، اريد اكمل، عندي بعد مهام اخرى. نورتني يا حبيبي، راح اشوفها على فيديو القادم ان شاء الله على قناة الثانية. فهسه وين نروح؟ نروح على ال teleport، اللي هو شنو؟ ال teleport studio. كاتبين شنو عليه؟ studio apartment. apartment، اتوقع شوي لفظها صعب. apartment، شنو apartment؟ studio، studio، ما اعرف شنو استوديو هذا. اوه، هذا ما اعرف شنو استوديو هذا. buy studio apartment، ما اعرف شنو هاي apartment. اصعد لفوق، يقول لي حلو، صعدت لفوق الطابق الثاني. حلو، الطابق الثاني. شنو ها؟ هاي الحصاله؟ لا لا، سحبت منها. يلا، هاي المرة الثانية سحبت منها، ما اعرف عليك، يلا سحبت منها. يلا، هاي الحصاله سحبت منها مرة ثانيه، تمام. خل ابني بعد، خل ابني، خل اشوف شنو هاي. buy money dropper، حلو. اها، مثل شو اسمه، مثل القاصه يعني، تمام. Buy oven، ما اعرف شنو هاي ال apartment، ما اعرف شنو. حلو حلو حلو. اتوقع سويت هذا مثل شنو هاي؟ هاي سبائك، تنزل هنا سبائك، سبائك ذهب هاي. buy lighting، الله، شوف الاضاءة شلون تعطي مكان وجماليه للمكان يعني، تمام. بس هنا شنو؟ buy bathroom، همين اشتريت bathroom هنا، سويت bathroom. lighting، سويت lighting. هلاي هلاي هلاي، شنو يجنن، باوع. buy bed، هنا أنا شنو همين؟ سرير يعني. lighting، الله، شوف الاضاءة يا اخي، الاضاءة ايش قد اعشقها، تعطي جمالية وروح للمكان. الله، شلون صارت تموت. هنا تقدر تقعد تسوي set مثلا، تقعد هنا باوع، هنا بصف العمارات همين اقدر اطلع منها مثلا، تباوع العمارات. شوف العمارة شلون حلوة منها، الله، شلون تجنن، تجنن يا اخي روبلوكس. هسه شو نسوي؟ ارجع وين؟ ارجع لهنا. هسه يريد مني فلوس. هاي السحبه الثالثة والاخيره، السحبه الثالثة والاخيره، لان قبل شوية سحبت السحبه الثانية بالخطا، فهسه هاي السحبه الثالثة والاخيره. اذا خلصت الثالثة انهي الفيديو وانتظروني بالجزء الرابع، تمام. هسه هاي السحبه الثالثه، خلينا نسحب السحبه الثالثه. سحبت، حلو، سحبت السحبه الثالثه. ايش قد انطتني فلوس؟ خلينا اشوف. انطتني فلوس 32 الف دولار. خلينا نشوف قد راح تجيب لي بالله، ايش قد تكفيني. Buy living room، يعني شنو؟ يعني مثل ال room مال يعني استقبال او هيك اشياء. الله، لك شنو هاي؟ جمالية. lighting هنا، الله، شوف الاضاءة يا اخي، الاضاءة تعطي جمال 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 المكان. شوف، الله، شلون قاعدة تخبل هنا، باوع القاعده، اضاءات اضاءات، باوع ومنها قدام العمارات شلون حلوه. لك شنو هاي؟ شنو هاي روبلوكس يا اخي؟ تفاصيل اعشقها، تفاصيل بسيطة وحلوه. هسه وين نروح بعد منها؟ وين راح يوديني منها؟ شنو هاي؟ السهم طالع منها، وين راح اروح بالله؟ اصبر لي. ها، اكتمل عندنا الاستوديو اكتمل. راح اروح اسمه suburban، suburban house، suburban، suburban، ما اعرف اسمه صعب، suburban house. عندنا house ثاني، حلو. سويت هواي اشياء لك، والله حلو ال map هذا، كلش حلو. خل اشوف قد تكفيني بعد، خل اشوف هذا ال map قد يكفيني. ها، هالمرة يقول لي شنو؟ يقول لي اجمع فلوس. هالمرة ما راح اجمع فلوس. ليش؟ لان قلت لكم ثلاث سحبات عندي بكل فيديو، تمام. فهسه نرجع، وين ننتقل؟ ننتقل ل الاستديو. فهنا بالاستديو اجلس. وين المصعد؟ هذا المصعد. الاستديو اخذت بيه مثل اللي تقدر تقول مكان، يعني بنيت بيه او استثمرت بيه بهذا المكان. فاصعد فوق هنا وانهي الفيديو وياكم بهذا المكان الجميل. الله الله الله، شلون عجبني هذا المكان، عجبني جدا. لا لا، ما اقعد هنا، اصبر اصبر. اقعد وين؟ اقعد هنا، اقعد هنا على هاي، حتى وراي ذني التكايات. فشلون مكان جميل، باوع بنيته، اضاءات ومكان نظيف وحلو، حتى تحس بعطر جميل حلو، تمام، واضاءات. فالى هنا ننهي وياكم فيديو هذا اليوم. فهذا الجزء الرابع، كملنا وياكم به اليوم محل البيتزا، وكملنا ايضا بالاستديو بهذا الفيديو. فانتظرون بالجزء الرابع. اذا حبيتوا اكملها اكتبوا اركان كملها، حتى نشوف وين راح توصل بهذه السلسلة مال روبلوكس وبناء الاشياء. فانتظرون بالجزء الرابع يوم الجمعة القادمة الساعة 6 بتوقيت العراق والسعوديه، بس هو اكثر شيء بتوقيت العراق، هو تقريبا توقيت العراق والسعودية بالضبط نفس الشيء، تمام. بتوقيت العراق والسعودية. انتظروني يوم الجمعة القادمة. شنقول؟ مع السلامة.